السلام الدراري، رجعنا لكم في فيديو اخر باش نوريكم يعني تكمله الفيديو الاول بعد ما حلينا الحساب. شنو الطريقه اللي خاصنا نديرو باش الحساب نتاعنا يكون مفعل؟ كما تشوفوا معايا غادي نضغطوا على هنا، نجيو اكونت، كما تشوفوا معايا عندنا بنك، يعني هادو اللي متعلقين اللي بغينا ندخلو ولا بغينا نخرجو بالفلوس. يعني كما قلنا يعني كاينين جوج طرق عندنا حتى تخدم بهم، كارد كيشي ولا كونت سكريت. الأغلبية تنصحونا بالسياش، فهمتي؟ واخا الأغلبية تقولك لا السكريك هذا يعني التعامل ديالو فلوسك تقبضها دغيا، ولكن لا فلوسك عاد تقبضها، ولكن ملي تجبي تشري السولد غادي يزيد عليك. المهم هذا خلينا نهضرو عليه في فيديو آخر. كيما تشوفو نجيو لماي أكونت، يعني هنا تيطلبولك أنك باش تصيفط الوثائق اللي تتأكد بلي هاد الكونت ظاهرة في سميتك. يعني كاينين جوج طرق، تقدر تصيفط لاكارت ناسيونال ديالك من اللور ومن القدام، و كارت تاع الريب تاع البنكة ديالك. يعني تتمشي للبنكة تاخد الريب هادي ولا ورقة الحسابات ديالك تتبين أن هداك الكونت راه في سميتك. صافي من بعد تصيفطهم، تتسنى واحد المدة راه تيوصلك واحد البريد حتى للدار فيه واحد الكود هو باش تقدر تدفع. المهم حنا غادي نمشيو دابا خطوة خطوة ان شاء الله. المهم هنا تنمشيو لهاد نيو كاستمر، بعد ما تنكليكو على هنا راه تلقاو بانك هيستوري هيب كذا. المهم تنكليكو على اكونت، كليكي على بانك ولا اللي كليكيتي عليه. المهم غادي تعطيك هاد الصفحة هادي اللي فيها بانك مي اكونت هيستوري، غتكليكي على مي اكونت غتجيو نيو يور كاستمر، غتكليكي عليها. فيريفيكاسيون افير اكونت، يعني هنا ستيب بليز كومبليت او جيست فيريفيكيشن. عندك جوج المراحل اللي كاين المرحلة كي قلنا الأولى هنايا غادي تصيفط فيها غير لاكارت الأولى، تجيك نتا تتأكد بلي راه نتا داك العنوان اللي قلت لكم في الفيديو الأولاني أنك خاصك يكون صحيح، هما دابا اللي خاصو يتأكدو منه. أبلود باسبور دريفر ليسنس أبلود ايدي كارت. عندك باسبور لا سميتو يعني ايدي كارت ناسيونال، تكليكي على التالتة. يعني لاكارت كتصورها غير بالتليفون من الوجه للقدام ومن الوجه للور. الطريقة راه ساهلة مفيهاش شي تعقيدات ولا شي حاجة، راه تيرسمو لك هما واحد التصويرة صغيرة تيبينو لك واش بغيتي تصيفط الوجه الأولاني ولا الوجه التاني. صافي تتصيفط الأول من بعد تتصيفط التاني تيقولولك غادي تسنى المرحلة الأخرى. المرحلة الأخرى هي اللي فيها المشكل شوية، خاصك تمشي للبنكة تجيب داك كشف الحساب تصورو تا هو باش تصيفطو ليهم. صافي بعد ما تصيفط لهم هاد لاكارت نتاعك تجي للمرحلة الثانية، ولكن هاديك حتى تيصيفطولك هما بلي اكسبطاو لاكارت نتاعك. هاد المرحلة هادي يعني دابا تتسجل الأولى قلنا تدير ابلود ايجي كارد، من بعد تتصيفط لهم لاكارت الوجه الأولاني، تعاود تاني تصيفط لهم الوجه الثاني اللور، تيصيفطولك بلي راه هاداك الوثائق اللي صيفطتي ليهم راه تيتفيريفيو، يعني هما راه تيحللو واش هما نفس الادريسة ونفس السمية اللي عطيتهم في الأول. من بعد تالي ملي تيجاوبوك تيقولوا لك هاد ستيب 2 بليز كومبليت وان اوف فيريفيكيشن ابتيشن بيلو. يعني هنايا كنا تتمشي للبنكة تكتشف الحساب ديالك تتصورو
وتصيفطو ليهم بعد واحد المدة راه تيقبلوه. من بعد فاش تيصيفطولك هنايا راه تجي لهاد بوستال فيريفيكيشن، بوستال فيريفيكيشن كود هنايا راه تتوصلك واحد البرا للدار. بعد ما تتوصلك كيما شفتو هنايا ولا درتها لقيتنا في الفيديو الاول هي هادي، تيقولك واش بغيتي تشونجي الا باقي ساكن في داك العنوان نيت راه تتخلي المسائل هي هادي، الا رحلتي راه تتبدل العنوان و تضرب شونج. بعد ما تضرب هاد السوبميريت يعني راه تيصيفطولك واحد البرا في جواك هذا، تدخل ليها تلقى واحد لي كود تتقيدهم تما، تضرب هاد سوبميريت تصيفط تيولي عندك في الكود فيريفي مكانش اللي يقيسو ولا نيتيلك. وشكرا.